আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ, আমরা আজকে আপনাদের মাঝে তুলে ধরব সূরাতুল ফালাক। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। قاف لام پیش قل حمزه زبر قل عين واو پیش قل اعو ذال پیش ذو قل اعوذ با زر بی را با زبر رب بی رب با لام زر بیل بی رب بیل قل اعوذ برب قل أعوذ برب فا زبر فا لام زبر لا فلا قاف زرقي فلق قل أعوذ برب الفلق ميم نون زر من شين را زبر شر من شر را زري من شر ميم ألف زبر ما من شر ما خا زبر خا لام زبر لا خلا قاف زبر قا خلق من شر ما خلق واو زبر وا ميم نون زر من ومن شين را زبر شر ومن شر را زري ومن شر غين ألف زبر غا سين زرسي غاسي قاف دوي زرقين غاسقين همزة زرئي زال ألف زبر ذا إذا غاسقين إذا واو زبر وا قاف زبر قا وقا با زبر با وقابا ومن شر غاسق إذا وقب واو زبر و ميم نون زر من ومن شين را زبر شر ومن شر را نون زر ومن شر نون فا زبر نف فا كر زبر فا نفا ثا خر زبر ثا نفاثا تا زرتي نفاثاتي ومن شر النفاثات فلم زبر فيل عين بشعو في العو قاف زبر قا في العقا دال زردي في العقد ومن شر النفاثات في العقد واو زبر و ميم نون زر من ومن شين را زبر شر ومن شر را زري ومن شر حا ألف زبر حا سين زرسي حاسي دال دوي زردين حاسد ومن شر حاسد همزة زرئي ذال ألف زبر ذا إذا ومن شر حاسد إذا حا زبر حا سين زبر سا حسا دال زبر دا حسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم।